السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم. راني مع من؟ يامن الزين، خويا يامن ميساوي. ميساوي. ربي يحفظكم. وين انا؟ عايشك. في عنابه، في التريعات. هذا رجل ميدان، والله غير رجل ميدان وانسان les hommes. وجينا نقول لكم الحقول تاع الحمضيات وتاع لانجاس. وش رايك في الشجرة تاعنا يا مان؟ ربي يبارك، ربي هم يبارك. هبلينك. ربي واكل يبارك. الشعب. في عام هنجد في شوف عام. ارواحوا معنا، ارواحوا. هذا الشجرة انتاج محلي، سانتا ماريا، ما مرضت ما والو. الحمد لله، متابعه الميدانيه. شوف ال balisage، كان balisage، وعندك التفاح من هيكا فانيك، صنف مبكر في منطقة التريعات. درنا تعليه التربة والغلة الله يبارك، هاي فيها الغله. شوف هنا الغلة راهي معمره، الله يبارك. شوف هذه كاع براعم تاع الغلة ان شاء الله. قول لي واش هضر لنا، واش بيك واش بيك؟ والله يا خويا يا خويا، الخير راه خير. ها؟ الخير راه خير. هذا العام ان شاء الله حيكون عام خير ان ان شاء شاء الله. الله يا ربي، ان شاء الله. الحقل تاع النقطاني بناه لك. والله ربي يبارك. دار لك الغلة. دار الغلة، خير ربي. في عام سلام. الأول. في عام الاول، والله في عام الاول. ومع ذيك تاع العام اللي مورا زدت كومونديت عليا. والله زدت كومونديت عليك، خير ربي. لانجاس في عوسنا. السنة راهي كوموندي. 8 هكتارات نديه من عند مجيد ان شاء الله. الحمد لله. شوفوا المساحه، انا غاسنا مساحة كبيره، انا في شحال؟ 17 هكتار من حمضيات وكل. 23. 23 هكتار، الحمد لله. راح نزيدوا له 8 هكتارات وانا غبنا على الساحة باش تشوف في فيديو. زيد زيد زيد. العودة اليوم العودة من قسنطينه، كالمه، عنابه، رانا نولوا كاع الحقل تاعنا، والحمد لله الفلاحين تاعنا اللي شاو علينا كاع يعاودوا الله يولوا يعطيك لينا. الصحة خويا. هذه هي، انا رياض الفلاحين، هذاك هو الصح والحمد لله. وروح كملهم، ورينهم الشجار اخ ايزو، وري لهم.